بسم الله الرحمن الرحيم. البطة الجميلة. دخل الديك الأحمر على الطيور فوجدهم يستعدون للذهاب إلى البحيرة، وقال لهم: سيأتي صاحب المزرعة اليوم ببطة جميلة. ذهب البط والإوز إلى البحيرة، فقالت السلحفاة لهم وهم يسبحون: ستأتي إليكم بطة جميلة ولكنها خبيثة ولا تحب أحدا فاحذروها. قالت إوزة: لن نحكم عليها إلا بعد أن نتعامل معها. بينما قالت البطة السوداء: من الآن هي عدوة لي ولن أرحمها. وبعد عودة الطيور من البحيرة وجدوا البطة الجميلة تمرح مع الدجاج، فقالت البطة السوداء بغضب: لن تخدعين بهذه الضحكة الخبيثة. تعجبت البطة الجميلة من هذا الكلام، وقالت بكل أدب: مرحبا بك أختي العزيزة، من اليوم سأكون صديقة للجميع وسنتعامل بكل حب. ومرت الأيام والبطة الجميلة تتعاون بحب مع الجميع، رغم أن البطة السوداء وصغارها كانوا يعاملونها أسوأ معاملة. وفي يوم تأخرت البطة السوداء عن الذهاب للبحيرة، فنزل صغارها يسبحون، وكادت إحداهن أن تغرق، ولكن البطة الجميلة أنقذتها. في هذا الوقت جاءت البطة السوداء ورأت ما حدث، ووجدت ابنتها تقبل البطة الجميلة وتشكرها. اعتذرت البطة السوداء للبطة الجميلة عن المعاملة السيئة التي عاملتها بها، ثم طردت السلحفاة الكاذبة من البحيرة.